ها نتوما بقاو معنا غادي تشوفوا شنو غادي نمشيو نديرو. On essaie de rester positif, effectivement. Donc j'essaie de positiver au maximum. ما كنفكرش في المرض بزاف ولكن الله الوريدات بداو كيتفتحوا. دونك لو برينتون اي لا. صباح الخير عليكم البنات، جيسبر كي هاد لا فيديو غادي تلقاكم بخير وعلى خير ان شاء الله. دونك اليوم اول سامدي ابري اون سيمين دو كونفينمون على ميزون. دونك شفت بان في المغرب اوسي صافي من البارح الناس يسون كونفيني، يسون سانسي ريستي شي زو، ما يخرجوش بزاف حتى يدوز هاد المرض وهاد ليبيديمي بخير وعلى خير. وكما شفنا تبارك الله الناس موبيليزي بزاف في المغرب باش يديروا الخير وباش يحاولوا يوصلوا للناس لو ميساج باش يجلسوا في ديورهم وما يخرجوش. باغ كونطخ البارح واحد لا كوليك صيفطات لي دي فيديو من قلب ديال درب سلطان. الوغ جوست بور بريسيزي سي اون كوليك الجيريان، صيفطات لي دي فيديو قالت لي شوفي سكي سباس ا كازابلانكا. اي دونك فرانشمون جيتي ريفولتي ملي شفت هذيك الحاله والناس مجموعين و جو نسي با كيسيقوا في الزنقه. داكور سي اون بون انيشيتيف، ولكن ماشي في هذه الوقيته اللي خاص كلشي يبقى في دارو، ما نقربوش لبعضياتنا باش نحاولوا او موان الى ندوزو هاد ليبيديمي بخير وعلى خير. دونك لا حول ولا قوه الا بالله. فريمون سا ما انيرفي. دونك كنت كنقول بان لي ميديا راه دايرين خدمتهم، الناس راه واعيين كيشوفوا لا تيلي وكيسمعوا الاخبار. دونك اي سون كونسيون بلا غرافيتي دي شوز. ولكن البارح جو مسو دي الى كل واحد فينا حاول يقنع غير عائلته، لا بوتيت فامي، لونطوراج لو بلو بروش دو لوي، باش يحاول يريسبكتي لي كونسين ويجلسوا في ديورهم، راه سا سخي ديجا با مال باش كلشي نتعاونوا مع بعضياتنا ونحاولوا ندوزوا هذا البلاء بخير وعلى خير ان شاء الله. يا ربي تلطف بينا يا ربي. دونك اليوم قلت اوني سامدي غادي نحاول نبارطاجي معاكم واحد لو بوتيت ابيرسو ديال كومون جو باس ان سامدي تيبيك بيكون بهاد كورونا ولا بلا كورونا. دونك سوفون كنفيق لو سامدي ماتان بكري، كنحاول داري تكون مجموعه او بلو تار لو فوندردي سوار. دونك جو ريبارتي مون ميناج من الاربع كنبدا نجمع شويه بشويه، ولكن الجمعه بالليل كيكون كلشي مجموع وكلشي مغسول باش الصباح ملي كنفيق جو بروفيت ان ماكسيموم دو ما جورني، ما كنضيعش الوقت ديالي في لو ميناج. دونك هذا سي ان سامدي تيبيك، ديما كندوز لي سامدي ا بو بري باغي. ولكن هنا الحاجه الوحيده اللي ما غتكونش هي الخروج على برا. دونك ما كاينش الخروج اليوم، غادي نحاولوا نلقاو دي اكتيفيتي بور نوز اوكوبي توت لا جورني، ونحاولوا ما نقطوش وما نفكروش في المرض ونبعدوا على لونغواس و فوالا لي شوز نيجاتيف. دونك اليوم غير فاق امير فيغ 6h30، نضنا بدلت ليه بيان سور، عطيتو لو بيبرون ديالو وقلت بون جو سي اون فورم، حسيت براسي مزيان. دونك هبطت قلت غادي نوجد لهم الفطور فوالا. دونك وغادي نافونسي في الغدا ديالي. دونك اليوم جي ديسيدي ندير لهم كسكسو، غادي تشوفوا معايا باسكو ان فيت الجو ما زوين. شحال هادي ما كلناش كسكسو، دابيتود كنديرو الحد، ولكن اليوم فيك ما كاين ما يدار ما كاينش الخروج، دونك قلت غادي ندير اليوم الكسكسو فوالا. و بور لو بوتي ديجوني دونك صوبت لرانيا دي دونات فيك كتحماق على لي دونات، دونك غادي تفيق غتلقى لا سوربريز. ودرت ان بوتي غاتو. دونك فوالا العجينه ديالي ها هي خمرات. دابا غادي نبدا نيطالي في لاباط ونصاوب لي دونات لرانيا. بون هادي فو سافوار كو هادي شي 9 دولار. دونك بون باقي ناعسين هي وسون بابا فوالا. و لو غاتو il est déjà au four، دونك غنوريه لكم ملي نخرجو. الوغ دونك انا درت دابا لي دونات ديالي يخمروا شي شويه. الوغ بما يخمروا
نصبت كمان اللحيمات ديالي باش ندير الكسكسو. دونك هنايا غادي نبدا بالكوكوط باسكو امير دابا راه رجع يدير لاسيست، راه طلعته اي فيو خصو يتغدى بكري. دونك غادي نحاول نطيب كمان اللحم في الكوكوط باش غير شويه، واحد نص طيبه، وعاد نقلب كلشي في البرمه وندير الكسكسو ديالي باسكو اوجوردي بغيت نعطي الامير كسكسو. دونك جو مو سوي دي خصني نطيب الغدا بكري. دونك بما لي دونات ديالي يخمروا انا نصبت اللحيمات ديالي. بون بيان سور الكسكسو انا ما غاديش نوريكم دابا لا فاصون ديتايي باسكو تبارك الله علينا راه كلشي كيعرف يدير كسكسو. واخا انا كنقول شابو لي مامون باسكو ديالي انا ما كيجيش بحال ديال ماما، مي بون كيجي زوين. دو جو ماميليور دو بلوس ان بلوس، ولا كيجيني كسكسو اللي كسوا في المنظر ولا في البنه كيدوز. دونك فوالا دابا درت اللحيمات اللي قامه عاديه، درت بصيله غادي نزيد مطيشه. الوغ انا ما كنقليش اللحم كي كنجبدو من الكونجيلاتور، غنزيد البصيله مطيشه غنخليهم يتشحروا واحد شي شويه وغادي نسد عليه يطيب واحد نص طيبه، ومن بعد نقلب كلشي في البرمه. فوالا دونك غنسد عليه واحد شي شويه على عافيه مهله، غير تشحر داك البصيله ومطيشه، ومن بعد نحرك هاد الذوب ونمرق ونسد على اللحيمات. الوغ الكاطو خرجتو انا كنصاوب ليه دابا في الكراميل ديالو. هنا وجدت المقله باش غير نسالي الكراميل نبدا نطيب في الدونات ديالي. وهنايا درت ان بو دامون ديفيلي. المهم هاد لا روسيت ديجا جو ديجا بارطاجا كوكو تحولتها اللور. المهم راه شاعله عليها حتى هي. كوكوتي بدات كتصفر. الكراميل اللي شاب بيان سور غادي نديرو فواحد القرعه ونديرو في الثلاجه، راه غيعاود ينفعني مره اخرى. الوغ فطوري ها هو موجود. دونك اوي هادي جربتها هنايا، درت ليها الكراميل. دونك غندوقوها ونقول لكم من بعد كيفاش جات. صافي سخنت مسيمنات. الكاطو ها هو كمل هنايا موجود، اتى يعمر. دونك ها هما فاقوا دابا. دونك غنحطو نفطرو. بون غادي ندير لهم واحد لو جو دورانج فري، باقي عندي شي ليمونات الا بقاو غادي غير يخسروا، غادي ندير ان جو. دونك مسيو جد داكشي فوق لاطاب. دابا انا غادي نصاوب لو جو. شكون اللي عجباتو هاد الاغنيه بحالي؟ من بعد ما حيدنا الفطور غادي نرجع نكمل الكسكسو ديالي. دونك غادي نوريكم فين وصلت. فوالا درت الطفيره الاولى ديالي. الخضيره ها هي تنقات، اللحم طاب دونك نص طيبه طفيت عليه. دابا غادي ندير كلشي في البرمه، ندير الخضيره وندير الطفيره الثانيه. الوغ انا درت الخضره ديالي هنايا في البريمه. وشكون اللي بحالي كتعجبو يدير بطيطه في الكسكسو؟ جو سي كاين بلان فوالا كي نيم با، واللي كيقول لك اوي اللي كديري بطاطا في الكسكسو. المهم انا كتعجبني البطاطا في الكسكس. فوالا دونك دابا غادي ندير الكسكسو ديالي بوغ الفوره الثانيه. البنات دونك درت الفوره الثانيه ديالي وكنجمع في الكوزينه، وفرانشمون عقلي مشى بعيد. فوالا طاح عليا الضيم. كنقول on essaie de rester positif effectivement. دونك انا جيسي دو بوزيتيفي au maximum، ما كنفكرش في المرض بزاف. ولكن بون انا بكايه معروف عليا بكايه، مي بون دون سي مومون لا كتحسي بالغربه. فوالا دونك جوغي بيان ايمي نكون في المغرب، واخا جو سي كو التجمعات ممنوعه وخص كل واحد يبقى في دارو، ولكن جوغي ايمي مي سونتير قريبه لدارنا. فوالا دونك بون نحاولوا كمان نغمونطيو هاد لا بيريود، غادي تدوز ان شاء الله.
وغادي نعاودو نفرحو ونعاودو نتلاقاو ان شاء الله يا ربي. Voilà, donc c'était mon moment de blues en fait. J'ai mis un coup de blues comme ça. Voilà, غادي نعاود نكمل الكسكسو ديالي، غنمشي نمسح دموعي و جو في essayer de passer une bonne journée quand même. دونك صافي هنا الفوره ديالي كملات، غادي نبدا نسكي. و ان فيت هنايا درت الحمص. ان فيت عندي غير الحمص ديال القرعه دونك كيكون طايب، هزيت شويه ديال المرقه ودرتو فيها يغلي يشرب ديك المريقه ومن بعد نحطو. انا كيعجبني الكسكسو اما فيه الفول ولا الحمص، ما عنديش الفول دونك درت الحمص. بون الكسكسو ديالنا وجد، غادي نوريكم. انا حطيت غادي نمشيو نتغداو. فوالا الكسكسو ديالي موجود. فوالا دونك ان فيت انا عزيز عليا ناكل الكسكسو في القصريه، انا ما عنديش قصريه صغيره دوكو كنستعمل هادو اللي مو جو سي با واش بول ولا المهم ماشي قصريه فريمون، مي المهم جو بريفير سا كو الطبسيل، ما كنحملش ناكل الكسكسو في الطبسيل. دوكو فوالا دونك هنا سديت الكسكسو ديالي، غادي نمشيو ناكلو. بيان سور رانيا ديجا تغدات، امير ديجا تغدا. في الحقيقه بقات خاصها شي لبنه، ولكن فوالا ما غاديش نخرجوا غير باش نجيبوا اللبن، دونك غادي نمشي نتغدى دابا. دونك فوالا من بعد داك الكسكسو اللي كيعرفني مزيان غيعرفني شنو درت. اون بوتيت سيست بون غير صغيوره كمان. فوالا دونك دابا فقت، شوفوا راني نمشي هكا مورايا. دابا غنديرو ان جو دو سوسيتي مع رانيا، دونك قالت لك مشات جابت واحد لو جو غادي نلعبوا معاها شي شويه. امير باقي داير لا سيست. فوالا رانيا ملي حبست كنت كنفيلمي باش نقول لكم راه درت لا سيست، وملي حبست هي تقول لي ماما tu as menti، قلتي لهم درت غير اون بوتيت سيست. كوكو رانيا. Coucou. قولي السلام. Qu'est-ce qu'on fait là? Bah, en fait, on va jouer à un jeu qui s'appelle le labyrinthe de Disney. Tu peux m'expliquer les règles parce que voilà. Ok. Donc, en fait, on a chacun un pion. Normalement, il y a le vert, le bleu, le jaune et le rouge. Sauf qu'on n'est que 3, du coup, il n'y aura que le bleu, le jaune et le rouge. En fait, il y a plusieurs plaques sur le plateau. On a des cartes qui sont là. Et il y a des personnages dessus de Disney. Et en fait, on prend chacun le même nombre de cartes. Et en fait, sur ces cartes, il y a les mêmes personnages que sur le plateau. Et du coup, par exemple, si je tombe sur celle-là, et il faut que moi, par exemple, je suis le jaune, il faut que j'essaye d'arriver à elle. Mais si je peux pas, comment je peux faire? Et à cette case. À cette case. Et si je sais pas comment je peux faire, et alors je pousse avec celle-là. Celle-là elle sort, celle-là, celle-là et celle-là elle est là, celle-là elle est là, celle-là elle est là, celle-là elle est là, celle-là elle est là. Donc celle-là elle va être à la place de celle-là et celle-là sera comme ça et je pourrai arriver là. Voilà. J'ai tout compris, merci. T'en as combien? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. On commence. Alors, commence. Ben, je réfléchis. Ouais, mais tu vas pas mettre 4 heures pour réfléchir. Non. Je pourrais pas réussir d'un coup. Moi, si c'était moi et que j'étais encore là, ça aurait été ultra facile. Ouais, mais moi j'ai du mal là, mais je vais faire ça. Je vais faire ça quand même. Moi, ah ouais, parce que de toute façon, moi je bouge pas là. Non, tu peux. Mais ah non. T'as trouvé, toi, Il rigole. T'as trouvé comment faire? Eh ben, dis donc. Bah, attendez, il faut que je réfléchisse alors. D'un coup. Papa, il a dit d'un coup. Attends, mais. Ah oui, mais parce que même si elle est là, je peux passer. Ben oui, on va faire touc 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 touc. Et si je mets ça comme ça. Vas-y, maman. Attends, je vais te le faire à ta place. Vas-y. Je vais te le faire parce que je pense que tu auras du mal. C'est parce que les deux à côté, ils bougent pas. D'accord, allez, vas-y, pousse. Il faut juste que ça soit... Mais ici, ils bougent. C'est juste qu'ils sont pas droits. Allez, vas-y, fais-le. Voilà.
Vas-y, ramasse-lui. On déplace ton pion. J'ai gagné. Bon, Amir غادي يحرم علينا نكملوا لو جو. امير اجي امير non اجي non امير. Il essaye de toucher à la caméra. جا ماما هانتوما يلاه فاق هاد الخوينيج. شوف قول au revoir. Fais coucou Amir, coucou. Non Rania, fais coucou. Mais il a fait une bêtise. Coucou Amir. S'il te plaît. De toute façon, c'est toi qui as gagné, je pense. J'ai envie de continuer la partie. Alors, on va continuer la partie. Attends Amir, attends. On a joué un petit peu avec toi. La dernière fois, on n'a pas fini la partie. C'est bon, on va finir la partie. On va la finir. Voilà. Le rigolo Amir. Est-ce que c'est bon, Amir, la banane avec ton joli petit gâteau? Bon, on essaie d'enfermer Amir pour finir la partie. Oui, maman. رجعنا للكوزينه عاوتاني. فوالا دونك كنطيب في العشاء. بون ها العشاء ديال امير كيطيب غندير ليه un petit mélange courgette, pommes de terre, fromage. هنايا عندي غندير شليضه دونك سالاد غنضيف عليها طوماط سوريس كونكومبر. غنشوف شنو عندي في الثلاجه. دي فريت في ميزون. اي غادي نشوف غادي ندير دي تندر. جو نسي با واش نتوما كديروا هاد لاستوس بور لي فريت. انا يلاه تعلمتها. لي فريت باش كيجيو مزيانين كندوزوهم في شويه ديال الفورس، شويه د لا فارين. الوغ هانتوما شوفوا لي فريت ها هما طابو كيف ما قلت لكم ملي كنديروا لا فارين. الوغ انايا جي تروفي هاد لاستوس ملي وليت كندير لا فارين. سي اون فالور سور. لي فريت كيجيو مزيانين كيبقاو واقفين واللون ديالهم كيجي زوين. جو في بارطاجي افيك فو ان ديسير هنايا تري رابيد. المهم بقى ليا واحد شويه الفريز كان غادي يخسر دوكو انا درتو هنايا في ان بول. غادي نزيد عليه واحد شويه ديال لو سكر. بون انا كنبغيه حلو، يقدر شي حد ما يكونش كيبغي الحلاوه دونك تقدروا ما ديروش لو سكر. غادي نخليه شويه يماسيغي اون فيت باش يدخل معاه لو سكر. وغادي نزيد عليه دو فروماج بلون وغادي نخليه في الثلاجه حتى نتعشاو باش كي اون فيت الفريز كيطلق ديال البنه ديالو. دونك غنزيد عليه دو فروماج بلون. دونك ها هو لو بو دو فروماج بلون ديالي. غادي نزيد منه على لي فريز وندخلو الثلاجه. الثلاجه دابا باش يبرد شي شويه. فوالا عشايا ها هو موجود. دونك فريمون عشاء خفيف. شليضه ديال مطيشه وكونكومبر سالاد. لا ليتو هنا درت دو بان توستي مع شويه ديال طارطار و دي نوا. هنايا عندي دي تاندرز و دي فريت. فوالا غنمشيو نتعشاو. دونك حنا صافي حيدنا العشاء سالينا. انا ورانيا دابا غادي طالعين باش نبدلو حوايجنا. غادي نديرو واحد شويه ديال لومبيونس في الدار. دونك هانتوما بقاو معنا غادي تشوفوا شنو غادي نمشيو نديرو. شوفوا الحاله كي دايره. تسناو باش تشوفونا من بعد كومون فايت. دونك لا سوربريز ديال هاد لا فيديو هي انا ورانيا مشينا بدلنا حوايجنا ولبسنا بحال غاديين معروضين لشي عرس. دابا غادي نديرو شويه ديال الموسيقى وغادي نحاولوا نشطوا واخا حنايا في الدار وما كاين خروج. كملنا لا سواري ديالنا بيان سور. حيدت لو سون باسكو ما غاديش يتقبل الموسيقى في لا تيلي دونك حيدت لو سون وكملنا لا سواري ديالنا ناشطين.
دونك فوالا البنات هنا غادي تسالي لا فيديو ديالنا. دونك حاولنا نضحكوا شي شويه. وانا سوفون لو سامدي سوار كنشطو هكا اون فامي. دابا وصل عليهم الوقت ديال النعاس. دونك صافي حبسنا كلشي باش يتكلموا شي شويه. غادي نطلعوا نبدلوا انا ورانيا ومن بعد جو في لي ميترو لي. يلا تصبحوا على خير. يا ربي تدوز هاد لا بيريود بخير وعلى خير. يا ربي تكونوا كلكم في امان الله ان شاء الله. À une prochaine vidéo. سلامة.